وهو اللطيف الخبير. الأنعام 103. وليس هذا الامتناع خاصا بالرؤية وليس هذا الامتناع خاصا بالرؤية بل بجميع الحواس الظاهرة كالسامعة والشامة والذائقة واللامسة. ومن المؤسف جدا أن بعض طوائف المسلمين يعتقدون أن الله تعالى جسم، ويصرحون بهذا الاعتقاد الفاسد الساقط عبر الإذاعات رافعين أصواتهم أن الله ينزل إلى السماء الدنيا وهو راكب على حمار. وليس هذا ببعيدا عن طائفة أصول دينهم وفروعها، محمول على أكتاف رجل يصفونه بالكذب والتزوير والتلاعب واختلاف الروايات وإسنادها إلى الرسول الله صلى الله عليه وسلم وغيرها. يكتبون أن عمر بن الخطاب ضرب بالدرة ومنعها عن الحديث لكثرة الأكاذيب التي كان يختلفها ويسوقها في بوتقها الدجل والتزوير. وسمعت إذا من بعض مندعي العالم عبر الإذاعة أن الرسول رأي ربه ليلة المعراج رؤية عين، أن الرسول رأى ربه رؤية العين. يا للكفر، يا للإلحاد، يا للزنادقة، يا للجهل. القرآن يقول لا تدركه الأبصار، الأنعام 103. والجهال يقولون تدركه الأبصار، يتركون كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ويأخذون بقول مخلوق إن لم نقل إنه كذاب فهو جاهل يخطئ ويصيب. وإذ كان بعض المسلمين يجهلون أو ينحرفون عن التوحيد الذي هو أصل الدين، فكيف بالنبوة والإمامية والميعاد؟ وكيف بفروع الدين والإحكام الفقهية والأمور الدينية والقضايا الشرعية؟ ومن لسان صفته ومن لا لسان صفته، أي لا يمكن وصف الله تعالى كما لا يمكن رؤيته. وكيف يستطيع الإنسان أن يصف شيء لم يراه ولم يحط به حائطا؟ كما قال علي عليه السلام ليس لصفته حدا محدود ولا نعتا موجود، لأن صفاته عين ذاته. فكما أنه لا يمكن إدراك ذاته، كذلك لا يمكن إدراك صفاته التي هي عين ذاته. ومن الأوهام كيفيتها أن الله تعالى جعل الإنسان قويا باطنيا، أن الله سبحانه وتعالى جعل الإنسان قويا باطنيا، وهي الحواس الخمسة الباطنية، وهي الذاكرة والحافظة والواهمة والمفكرة والحس المشترك. والوهمية هي القوة التي تدرك بها الأشياء الجزئية. كان يتصور الإنسان امرأة جميلة أو قصر شاهق وحديقة غناء أو ما شبه كل ما تصوره الإنسان أو توهم فهو مخلوق. لا يستطيع الإنسان أن يتصور الخالق تصورا صحيحا حقيقيا، أي لا يستطيع أن يعلم كيف هو، وهو تعالى لا يكيف بكيف، أي لا يمكن تصور الكيفية في ذاته.
ابتداع الأشياء لا من شيء كان قبلها. ابتداع الأشياء لا من شيء كان قبلها، أي خلق الله الكائنات لا من مادة، أي وجدها وما كانت موجودة. ويقول الماديون لا يمكن أن يوجد شيء إلا من مادة، والمادة أصل الأشياء. فإذ سألتم وما المادة، أي ما المادة، من أي شيء وجدت وأين وجدت ومن وجدها، تراهم يسكتون ولا يحيرون جوابا، لأنهم إذ قالوا إن المادة وجدت من غير مادة قلنا لهم فما المانع أو توجد الموجودات الأخرى من غير مادة. وإذ قالوا إن المادة وجدت من مادة أخرى نسألهم المادة الأخرى من أي شيء وجدت، وهكذا وهلاهم جرة. فالاعتقاد بأن الله تعالى خلق الأشياء لا من شيء أفضل، وأسلم من نظريات الماديين، وأنشأها بالاحتذاء امتثالها. وجد الله تعالى الأشياء لا من مادة ولا من شيء، بلا اقتداء بأحد في تصويرها. انظر إلى الاختراعات الحديثة، إنما اقتدي مخترعون بأشياء أخرى صنعوا الطائرة، حينما نظروا إلى الطيور وكيفية طيرانها وكيف تلصق رجليها إلى بطنها وقت الطيران وترسل رجليها حين الهبوط. وصنعوا القواصة حينما نظروا إلى السمكة تغوص في الماء متى شاءت وتطفو على الماء متى أرادت. وهكذا تطورات في المصانع والمعامل كلها واحتذاء أمثالها والاقتداء بأشباهها. ولكن الله تعالى أوجد الكائنات بلا احتذاء ولا اقتداء ولا انتباع بموجودات أخرى مماثلة ومشابهة لتلك الكائنات، كونها بقدرته. أوجد الله تعالى الأشياء بقدرته الجامعة الكاملة بدون مشاركة من أحد، بقدرته وقوته وتمكنه على الإيجاد والتكوين، لا باستعمال الأدوات والآلات. وذرها بمشيئته أي خلقها بإرادته دون قوله وحسب إرادته في الكيفية والصورة والشكل والهيئة والعدد وبقية الخصوصيات. خلقها بمشيئته بلا إجبار، وبإرادته التي إذ أراد شيئا يقول له كن فيكون، من غير حاجة منه إلى تكوينها. يعني أن الله سبحانه وتعالى من خلق هذه الأشياء ما محتاج هذه الأشياء الله سبحانه وتعالى من غير حاجة منه إلى تكوينها. يقول أمير المؤمنين روح بداية من غير حاجة منه إلى تكوينها، أي إن الله تعالى خلق الكائنات بلا حاجة منه إلى إيجادها وتكوينها، مثل أن يستأنس بهم أو يستعين بهم في الأمور. فله تعالى الإكمال الكامل بجميع معنى الكلمة والطريق للاحتياج إلى ذاته المقدسة، ولا فائدة له في تصويرها. أي لم تكن لله تعالى في إحداث تلك الصور والأشكال والهيئات. فإذ نفينا الحاجة والفائدة في التكوين والتصوير ينبغي أن نعلم السبب في ذلك، لأن الفعل بلا سبب لقوا وتعالى الله عن ذلك. التثبيت لحكمته، اللا تثبيت لحكمته. وفي نسخة تباين وعلى كل تقدير فالمعنى أن المقصود من الإنشاء والتكوين والإيجاد هو ظاهر الحكمة الإلهية، وهو تعالى يعلم تلك الحكمة البالغة التي اقتضت إيجاد الكائنات. ولعل من تلك الحكمة
إن الله تعالى خلق الكائنات لكي يعرف ويتنبيها على طاعته، وتنبيهها على طاعته أي خلق الخلائق كي ينبههم على وجوب طاعته والانقياد لأوامره، لقوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، الذاريات 56. ولا طاعة والعبادة إنما تحصل بعد المعرفة، ولا طاعة والعبادة إنما تحصل بعد المعرفة. وما قيمة العبادة بغير معرفة؟ يعني العبادة إذا واحد ما يعرف شنو اللي يعبده ما لها يعني كل قيمة. وما قيمة العبادة بغير معرفة؟ وما قيمة المعرفة بدون طاعة وعبادة؟ وما قيمة المعرفة بدون طاعة وعبادة؟ وإظهار لقدرته. قدرة الله تعالى كانت موجودة، وإنما أراد إظهار شيئا من قدرته، فخلق الجمادات والنباتات والحيوانات والإنسان، وأودع في كل واحدة من هذه الموجودات آيات من القدرة، فخلق الكواكب والمجرات والأفلاك والسماوات، وخلق الكريات الحمراء والبيض في الدم، وخلق الذرة وجعل لها قوائم إلى غير ذلك مما يطول الكلام بذكره. ومخلص القول إن كل موجود من الموجودات تتجلى وتظهر فيه قدرة الله على الإبداع وتعبده لبريئته. خلق الله الموجودات كي ينقادوا لأوامره وينزجروا عن نواهيه، ولعبادته هي الانقياد والطاعة، وإعزاز لدعوته، أي خلق الله الأشياء لتكون تقوية للبراهين والحجج التي يستدل بها الداعوان إلى الله تعالى من الأنبياء وغيرهم. يستدل بها الداعون إلى الله تعالى من الأنبياء وغيرهم، ثم جعل الثواب على طاعته. يعني أنت من تطيع الله سبحانه وتعالى ايش راح يعطيك الله؟ راح يعطيك ثواب. ثم جعل الثواب على طاعته للإنسان ليندفع نحو العمل إلا بدافعين: دافع الرغبة وهو الطمع لجلب الخير، ودافع الرهبة وهو الخوف من المكروه. فالتاجر يتاجر طالما المنافع وخوفه من الفقر، والطالب يتعلم ويدرس طالبا الثقافة أو التوظف، وإرهابا من الجهل الذي يحول بينه وبني الصعود إلى مدارج الكمال. والإنسان لا ينقاد ولا يطمع الأطماع في الأجر والثواب خوفا من العذاب والعقاب. وانطلاقا من هذه الحكمة جعل الله الثواب وهو الأجر مع التقدير والإحترام جزاء لطاعته ولانقياده. ووضع العقاب على معصيته، أي جعل قانون العقوبة للعاصين المخالفين لأوامره المتجاوزين لإحكامه. لماذا زيادة العبادة من نقمته؟ أوضع الله تعالى قانون العقوبة لأجل ردع العباد ومنعهم عن ارتكاب الأعمال التي توجب نقمته أي عقوبته، وحيشها لهم إلى جنته، أي جعل الثواب والعقاب المانع للعباد عن المعاصي وسوقهم إلى طريق الجنة، أي الأعمال التي يستحق الإنسان بها الجنة. وقد مر معنا الحياء في شرح الكلمات،
وأشهد أن محمد عبدا ورسوله. قرأت السيدة فاطمة الزهراء عليه السلام بالشهادتين بعد أن شرحت كلامها شرحا كافيا حول التوحيد، فانتقلت إلى ذكر النبوة وما يدور في هذا الفلك، فاحترفت لأبيها أولا بالعبودية الكاملة، أي الانقياد والخضوع لله تعالى، وهي درجة يبلغها الإنسان باختياره، مع العلم أن النبوة مرتبة تحصل للنبي بغير سعي منه. ثم احترفت له بالرسالة، أي أنه نبي مرسل من عند الله تعالى إلى الخلائق بشريعة سمائية. من المؤسف أن كلمة الرسالة صارت تستعمل في زماننا في كل مبدأ حق أو باطل، وفي كل فكرة صحيحة وسقيمة. واختار وتنجيه قبل أن أرسلها، اختارها وانتجبها قبل أن أرسلها، انتقاها الله من أهل العلم كما ينتقي أحدنا الفرد الكامل الممتاز من أفراد عديدة، فالفاكهة الواحدة تختارها من مئات أمثالها، بعد أن تري فيها المزايا المتوفرة المستجمعة فيها المفقودة في غيرها، من حيث الحجم واللون والنضج والطعم والنوع وما شبه ذلك. وهكذا اختار الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم قبل أن يرسله، أي أن أهليه لرسوله، أي أن أهليها لرسوله، واستحقاقه لهذا المنصب الخطير، وهو النبوة كانت ثابتة. النبوة كانت ثابتة ومعلومة من عند الله. النبوة كانت ثابتة ومعلومة من عند الله تعالى قبل أن ينزل الرسول إلى ساحة العمل والجهاد والدعوة إلى الله، وما كانت هناك حاجة للاختيار وللامتحان حتى تظهر مواهبه واستعداده وتقبله المسؤولية، بل كان الله يعلم اكتفاءه للرسول لهذا العبء الثقيل، وأسماء قبل أن استبلها، وأسماءه قبل أن اجتبلها، أي أسماء الله محمدا قبل أن يخلقه، أو أسماءه كالخطيبة يقال في حقها سميت لفلان، أي تقرر تزويجها من فلان. فالمعنى والمناقشة في الأمثال أن الله تعالى قد قرر في سابق علمه أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله، أو سماه الله الأنبياء قبل أن يخلقه، أو سماه الله للأنبياء قبل أن يخلقه، واصطفاه قبل أن ينعته، أي اختاره الله تعالى قبل أن يرسله نبيا، إذا الخلائق بالغيب مكنونة. إذا الخلائق بالغيب مكنونة أن الله تعالى اصطفى محمد واختاره واستبله في الوقت الذي كانت الخلائق وهم للناس، كانت الخلائق وهم للناس غير موجودين، بل كانوا في الغيب مختفين مستورين، أي كانوا في علم غيب الله، وما كان لهم وجود في الخارج بحيث ما كان يمكن إدراكهم. وبستر الأهاويل مصونة، وبأستر الأهاويل مصونة